وانت فين حاليا؟ دبي ولا وين؟ اي دبي. كيف عرفت ال location تاعك؟ عادي من الفيديوهات، شو بعرفني؟ لا انت مصورة في السعودية، انت مصورة في كثير من بلدان. صح، بس انه بطلع هيك يعني بفتل، يعني مش ضروري، بس مقيمة بدبي. ايه. انت من وين شفت صوري بالسعودية؟ انت بدك تمثلي في مسلسل ولا لا؟ شو؟ بدك تمثلي في مسلسل؟ بدي مثل بمسلسل؟ ايه. وقت بيجيني شي اكيد بشتغل يعني. شو رايك اعرض عليك مسلسل تمثلي فيه يعني؟ وين؟ انا ما فيني اطلع برا الامارات. ما فيك؟ ما فيك يعني تطلعي برا الامارات؟ كل شي بصوره هون بالامارات، ما بصور برا.